هل تعلمون أن للطفل حقوق تبدأ من قبل الزواج؟ دعونا نرى ذلك. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن الطفولة عند الإنسان هي المرحلة الأولى من مراحل عمره، وهي تبدأ من الولادة وتنتهي عند سن الرشد. ونلحظ أن الطفل الإنساني هو أطول الأحياء طفولة، يعني تمتد طفولته أكثر من أي طفل آخر في الأحياء الأخرى، وذلك ليحسن إعداده للمستقبل وتدريبه على وظيفته التي هي أكبر وظيفة أيضا على وجه الأرض، وهي عمارة الكون والاستخلاف في الأرض. إذن فمرحلة الطفولة من أولى المراحل المهمة والأساسية في بناء شخصية الفرد، سواء كان ذلك بالإيجاب أم بالسلب، وفقا لما يلاقيه من اهتمام. ومن أجل ذلك فقد قرر المولى جل وعلا حقوقا للأطفال لا يمكن التغاضي عنها أو إغفالها. وذلك لأن الأطفال كما قال جل وعلا في قوله تعالى: المال والبنون زينة الحياة الدنيا، فهم زينة الحياة الدنيا وزخرفها، وهم فيما بعد شباب الغد الذي تنعقد عليهم رفعة الدين وعلو شأن الأمة الإسلامية. ولذلك فقد سبق الإسلام في الاهتمام بهذه الحقوق في مراحل متقدمة للغاية، يعني تبدأ من قبل الزواج. هذه الحقوق الخاصة بالطفل تبدأ من قبل الزواج. هما 4 حقوق أو 4 مراحل للحقوق. المرحلة الأولى قبل الزواج، والثانية بعد الزواج، والثالثة أثناء الحمل، والرابعة بعد الولادة. فلنبدأ إذن بالمرحلة الأولى وهي قبل الزواج. الطفل له حق رقم 1 أنه نتاج الزواج فقط، يعني عبر إصلاح المحضن. فقد شرع الزواج فقط هو العلاقة الوحيدة التي تجمع الرجل والمرأة لينتج بينهما طفلا سويا، وحرم ما عدا، حرم الزنا بكل صوره، وحرم العديد من الأنكحة الفاسدة كنكاح الشغار ونكاح شغار زوجني ابنتك وأزوجك ابنتي، أو زوجني أختك وأزوجك أختي، نكاح فاسد فحرمه الإسلام، وحرم نكاح المتعة وغيره من الأنكحة. رقم 2 في مرحلة قبل الزواج أن الطفل له الحق في إحسان اختيار والديه. جعل الإسلام حسن اختيار الوالدين حقا للطفل، يعني سنتكلم عن ذلك في حلقة قادمة إن شاء الله. ولكن أن الإسلام وضع ضوابط وقواعد لحسن اختيار الزوج والزوجة، يتمثل ذلك في قول النبي صلى الله عليه وسلم: تنكح المرأة ل4: لمالها ولحسبها ولجمالها ولدينها، فاظفر بذات الدين تربت يداك. بذات الدين اللي هي صاحبة الخلق وصاحبة الإسلام، وليست بذات الدين. وقال صلى الله عليه وسلم في اختيار الزوج: إذا جاءكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه، وإلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير. نأتي بعد ذلك لمرحلة حق الطفل بعد الزواج، تتمثل في حرص الوالد على أن يعيذ طفله من الشيطان الرجيم قبل وجوده، وذلك في حديث النبي صلى الله عليه وسلم: لو أن أحدكم إذا أراد أن يأتي أهله قال: بسم الله، اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا، فإنه إن يقدر بينهما ولد في ذلك لم يضره الشيطان أبدا. ثم نأتي للمرحلة الثالثة وهي حق الطفل أثناء الحمل. هما حقين. الحق الأول هو حق الحياة، فإن تعمد إجهاض الجنين وهو في بطن أمه، يعني لا يزال في مرحلة التكوين، يعد ذلك قتلا للنفس، وهو محرم في الفقه في الشريعة الإسلامية، محرم في الإسلام. وإذا كان الجنين قد مضى عليه أكثر من 40 يوما فتجب الدية على من تعمد فعل ذلك الإجهاض.
الحق الثاني هو وجوب رعاية الحامل صحيا ونفسيا. نرى ذلك في توجيه إلهي لطيف إلى السيدة مريم رضي الله عنها في سورة مريم، حيث أمرها بألا تحزن أو نهاها عن الحزن، بل وأمرها بأن تفرح وأن تقر عينها، وأمرها كذلك بما يفيد صحتها من خلال تناول الرطب والحركة أو الرياضة الخفيفة. نقرأ قوله تعالى: ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا فكلي واشربي وقري عينا. فهنا ألا تحزني نهى عن الحزن، ثم وهزي إليك بجذع النخلة، هذه هي المقصود الحركة خفيفة أو رياضة خفيفة تفيد الحامل. وكلي واشربي وقري عينا، أمرها بالفرح وأن تقر عينها. المرحلة الأخيرة من مراحل حقوق الطفل وهي بعد الولادة، وهما خمسة من الحقوق. الحق الأول التسمية الحسنة. يقول صلى الله عليه وسلم: إنكم تدعون بأسمائكم وأسماء آبائكم فأحسنوا أسماءكم. وقد غير النبي صلى الله عليه وسلم أسماء كثير من الصحابة والصحابيات، فنراه مثلا كانت هناك ابنة لسيدنا عمر بن الخطاب كانت تسمى عاصية فغير اسمها إلى جميلة. وننبه أيضا إلى أنه يحظر على المسلمين أن يتسموا بأسماء غير المسلمين، لأن من تشبه بقوم فهو منهم كما قال صلى الله عليه وسلم. ويعني أعتقد أنه في الأسماء الإسلامية من الحسن والجمال ما يغنينا عن أن نتسمى بأسماء غير المسلمين أو التشبه بهم. رقم 1 التسمية الحسنة. رقم 2 حق الرضاعة. أوجب المولى جل وعلا على الأم أن ترضع وليدها، لأن الطفل في المراحل الأولى في الأشهر الأولى من عمره لا يقبل طعاما، لا يأكل، لا يتقبل إلا اللبن من أمه فقط، الرضاعة الطبيعية. فاتفق الفقهاء على أن الرضاعة واجبة على الأم، سواء كان ذلك ذكرا أو أنثى، وسواء كانت هذه الأم مطلقة أم زوجة لا تزال في عصمة أبي الزوج أو انتهت عدتها، الرضاعة واجبة في حق الأم حفاظا على حياة الجنين. رقم 3 من الحقوق الواجبة للطفل بعد الولادة هو العقيقة. في الحقيقة العقيقة هي مظهر من مظاهر فرحة الأهل أو فرحة الوالدين بهذا الطفل، وهي كذلك شكرا للنعمة. الولد نعمة من نعم المولى جل وعلا، فهي إظهارا للفرحة وشكرا للنعمة. يقول صلى الله عليه وسلم: مع الغلام عقيقة فأهريقوا عنه دما وأميطوا عنه الأذى. فكأن هذه العقيقة تميط أي تبعد عن الطفل الأذى. الحق الرابع من حقوق الطفل بعد الولادة هو حق الطفل في اللعب. يعني هو حق اللعب يعد أمرا في غاية الأهمية لصحة نفسية سوية للطفل. وللأسف فإن كثيرا من الآباء لا يقدرون ذلك، ويرون أن في الألعاب واللعب يعني تدليل زائد للطفل، فيقصرون في اللعب مع أبنائهم، بل ويرون أن شراء الألعاب والدمى من قبيل التبذير وتضييع المال. ولكن في الحقيقة هو اللعب هو الشاغل للأطفال، يعني لا يوجد في حياتهم غير اللعب في هذه المراحل الأولى من أعمارهم. حياتهم كلها تدور حول اللعب. وأثبتت الدراسات الطبية أن الطفل الذي يحرص على اللعب والمرح تكون حياته الصحية والنفسية جيدة، بخلاف من يكون مكبوتا أو ينهى عن اللعب وغير ذلك. فلا ينبغي أن يستهان أو يضيق على الطفل فيه. وقد وردت أحاديث كثيرة تفيد أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يعني يلاعب الأطفال ويجاريهم في اللعب معهم أيضا، حيث ورد أن أنس رضي الله عنه كان له أخ يقال له أبا عمير،
يقال له أبو عمير، كان إذا جاءنا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يا أبا عمير ما فعل النغير. والنغير كان طائرا صغيرا لأخي أنس. وأيضا ورد أنه صلى الله عليه وسلم مر على نفر من أسلم يتنضلون أي يترامون بالسهام، يتدربون على الرمي بالسهام. فقال صلى الله عليه وسلم: ارموا بني إسماعيل فإن أباكم كان راميا. الحق الرابع من حقوق الطفل بعد الولادة حق الإكرام والاحترام. وفي الحقيقة يعني الحق ده يعني تقريبا يعني هو سبق إليه الإسلام وسبق إليه نبي الله صلى الله عليه وسلم، لأنه كان يعامل الأطفال بأرق ما يكون وبأكرم ما يكون، فكان يقدر للطفل حاجته من اللعب ويكرمه ويحترمه، وكان يتقبل الحركات البريئة من الأطفال. فكان أنس كان خادمه وكان أحيانا يتأخر عليه فلا ينهاه ولا يلومه ولا يعنفه، ولكنه يقدر له هذه المرحلة العمرية التي يمر بها. ثم نأتي إلى معاملة النبي صلى الله عليه وسلم، صور من معاملة النبي صلى الله عليه وسلم لأبنائه. فعن شداد بن أوس قال: خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم في إحدى صلاتي العشي، المغرب أو العشاء، وهو حامل حسنا أو الحسين، فتقدم النبي صلى الله عليه وسلم فوضعه ثم كبر للصلاة، فصلى وسجد بين ظهراني صلاته سجدة أطالها. فقال شداد راوي الحديث: فرفعت رأسي فإذا الصبي على ظهر رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو ساجد، فرجعت إلى سجودي. شداد راوي الحديث رجع إلى سجوده لما اطمأن إلى النبي صلى الله عليه وسلم. فلما قضى رسول الله صلى الله عليه وسلم الصلاة قال الناس: يا رسول الله إنك سجدت سجدة أطلتها، حتى ظننا أنه قد حدث أمر أو أنه يوحى إليك. فقال: لم يكن كل ذلك لم يكن، ولكن ابني ارتحلني فكرهت أن أعجله حتى يقضي حاجته. ارتحلني أي ركب ظهري، يعني أن سيدنا الحسن أو سيدنا الحسين ركب ظهر النبي صلى الله عليه وسلم وهو ساجد، فكره النبي صلى الله عليه وسلم أن يرفع من سجوده حتى ينتهي من لعبه وينزل هو من على ظهره براحته. ولم يجعل صلى الله عليه وسلم ظهره رحلا لحفيديه الذكور فحسب، ولكن السيدة أمامة حفيدته ابنة السيدة زينب رضي الله عنها كذلك كانت لها نصيبا من ظهر النبي الله صلى الله عليه وسلم وهي صبية، فكان أيضا يحملها. النبي صلى الله عليه وسلم كان يحمل أمامة على عاتقه وهي صبية ويصلي بها ويضعها ثم يركع ويعيدها إلى عاتقه وهكذا حتى يقضي صلاته، يفعل فيها ذلك الأمر. ونتوقف عند ذلك الموقف العظيم منه صلى الله عليه وسلم، حيث كان له السبق بالإحسان إلى ابنته. يعني هو في الحقيقة أحسن إلى بناته كلهم، ولكن أخص بالذكر السيدة فاطمة رضي الله عنها، حيث كانت إذا دخلت عليه صلى الله عليه وسلم قام إليها فأخذ بيدها وقبلها وأجلسها في مجلسه، فليس هناك أرفق من ذلك ولا أحسن من ذلك صلى الله عليه وسلم. وفي النهاية نختم بدعاء النبي صلى الله عليه وسلم: سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.